ليه بيحصل إن إحنا بنعمل إعلانات ما بتجيبش نتيجة، ونصرف فلوس وما تجيبش نتيجة؟ بنلاقي ناس كتير أوي ييجي يقول لنا والله ده أنا صرفت 1000، 2000، 3 مصري أو دولار أو ريال أيًا كانت العملة وما جابش نتيجة، فيسبوك سحب مني الفلوس دي وما عملّيش حاجة. شكوى شائعة جدًا، المشكلة مش في فيسبوك، المشكلة في شوية حاجات إحنا مش عارفينها، شوية حاجات بتؤدي لكده، بتؤدي إن اللي إحنا بنعمله ما بيجيبش نتيجة. السر التاني لنجاح الإعلانات الممولة، الإعلانات الممولة فيسبوك في 2022 زي ما كنا بنتكلم الحلقة اللي فاتت، إزاي أعمل إعلان ممول ناجح على فيسبوك من أول مرة عشان إحنا نصرف الفلوس وتضيع مننا. أنا حسن المراغي وأنتِ بتتفرجوا على ديجيتال ماركتنج لابس، وده السؤال اللي إحنا هنجاوبه النهارده. إيه الغلطة الكبيرة اللي إحنا بنقع فيها وإحنا بنعمل إعلانات ممولة تخلينا ما نجيبش النتيجة؟ وإزاي أبقى باعمل إعلانات وأنا عارف إن أنا هاجيب نتيجة، وأنا عارف إن أنا هاتفادى الأخطاء اللي بتبوظ الدنيا؟ تعالوا نشوف الموضوع. طيب إيه الحكاية؟ الإعلانات دي بتبوظ ليه؟ الإعلانات دي بتبوظ إن إحنا بنعتقد وإحنا ماشيين، بنعتقد وإحنا شغالين إن إحنا لو عملنا الإعلان وكان الاستهداف بتاعه مضبوط هننجح، أو إن في الإعلان السري الخطير أو في الاستهداف مش ممكن اللي ما حصلش، ونسمع بقى إشاعات أساطير يونانية. تلاقي حد يقول لك والله ده أنت لو عملت البوست ده دارك بوست، وهشرح لك الكلام ده واحنا ماشيين، دي نتيجة أحسن. والله أنت لو بدل ما تعمل بقى انجيجمنت عملت مش عارف إيه مع إيه هتجيب نتيجة أحسن. اللطيف والمضحك في الأمر ده إن معظم الكلام ده أولا غلط، ثانيا ممكن حاجات تصح منه بس ما بتبقاش صح عشان انت عملتها صح، لا، بتبقى صح عشان في حاجات تانية كتير قبلها، ظروف تانية توفرت خلت الاعلان ده في الحاله دي يصح. يبدا صاحب المعلومه دي يبدا بقى ينشرها. هل تاكد؟ هل راجع فيسبوك؟ هل راجع المصادر التعليميه بتاعت فيسبوك؟ هل سال؟ هل بص في الموضوع علميا ده ينفع ولا ما ينفعش، كلام منطقي ولا لا؟ لا طبعا ما بيبقاش سال. طب ايه اللي احنا المفروض نعمله؟ اول حاجه خالص انك انت تبقى فاهم نظام البيئه بتاع فيسبوك بتاع السوشيال ميديا يتكون من اجزاء. المنظومه دي بتاعت فيسبوك او اي منصه من المنصات اللي هتعلن عليها ليها دوره 3 اجزاء، وبنحط عليهم جزء كمان ليه علاقه بقى بالبيزنس بتاعنا، بالكيان بتاعنا، بالسلعه اللي احنا بنسوق لها، سواء كانت خدمه او منتج او فكره. فيكتمل ان عندنا 4 اجزاء. ايه هم الاربع؟ ايه هم الاربع مراحل؟ اول حاجه مرحله التحضير واللي هي البريبريشن، وبعدين مرحله البناء اللي هي البيلد، وبعدين مرحله الانجيج او الانجيجمنت واللي هي مرحله التفاعل، وبعدين مرحله السكيلينج واللي هي مرحله التعظيم او التكبير او تعظيم الاستفاده والفايده اللي انت استفدتها من الاعلانات. ومرحله البريبير دي اكتر حاجه بتتنسي، هم كلهم بيتنسوا. الاعلان جزء بسيط من الموضوع موجود في مرحله الانجيجمنت، والمراحل اللي قبلها البريبير والبيلد ننساهم، وبعدين ما نجيبش نتائج، وبعدين بنرجع نزعل. بعد الشر عليكم طبعا، لكن في ناس كتير قوي بيحصل معاها. فمرحله البريبريشن، مرحله التحضير دي بنعمل ايه؟ بص على البيزنس بتاعنا، هل هو جاهز ولا في مشاكل؟ يعني هل هو ماشي على الستاندرز بتاعت السوق؟ يعني انا لو بعمل بيزنس بتاعي في توصيل، الناس كلها بتوصل في نص ساعه، الناس كلها بتوصل في ساعه، وانا عايز اوصل في 3 ساعات او كل او تاني يوم، ما ينفعش. وما ينفعش اروح استنى نفس النتائج، انا مخالف معيار السوق. بس انا مش قادر حالا دلوقتي اجيب شركه دليفري. اقول لك حلو قوي، ماشي، عايز تشتغل هنشتغل، وبس هنراعي الحكايه دي ويبقى عندنا خطه ووقت هنظبط البيزنس بتاعنا امتى. فاهمين العميل بتاعنا، فاهمين العميل، السيجمنتس بتاعته بانواعه باشكاله بفئاته، بالرحله اللي بيعدي بيها، باحتياجات اللي عنده، نبقى فاهمين نتصل معاه ازاي ونتواصل معاه ازاي. اتكلمنا على الحكايه دي في كتابه المحتوى الحلقه اللي فاتت، ارجع لها لو ما شفتهاش. الجزء ده هيبقى مفيد جدا بالنسبه لك وانت بتعمل اعلانات. شخصيه العلامه التجاريه، وفهم ازاي يعني ايه شخصيه العلامه التجاريه، يعني ايه صوت للعلامه التجاريه. ده في مرحله البريبريشن، فيها يمكن 8 او 9 حاجات بنخلي بالنا منها. مرحله التحضير، فنتاكد ان البيزنس بتاعنا، ان الفكره، السلعه اللي احنا بنسوق لها جاهزه انها تتسوق، جاهزه انها تتباع. بعدين في مرحله البناء، بعدين في مرحله البناء دي بحدد بقى انا شكلي ايه، هيبقى وجودي عامل ازاي على المنصات دي، الالوان اللي هستخدمها، الشخصيه اللي هتكلم بيها، المحتوى المكتوب، المحتوى المرئي، وبعدين الانجيج. مرحله الانجيج دي بقى اللي هي التفاعل، الاشتباك اللي ما بينك وبين العميل، هي دي اللي بيتم فيها الاعلان. ونقعد نحط مجهود كبير قوي في ان فكره الاستهداف، والاستهداف يبقى مظبوط ازاي، وبننسى الاعلان نفسه. ليه هو بينسى الاعلان نفسه؟ لانه معتقد او حد قال ان والله ده انت لو الاستهداف بتاعك مظبوط الاعلان بتاعك هيبقى مظبوط. ابدا مش هيحصل.
لو الاعلان نفسه المحتوى المرئي المحتوى المكتوب بتاعه مش مظبوطين، مهما عملت استهداف ولا ليه اي لازمه. بيجي يقول لك خلاص انت لو عملت اعلانين لازم واحد فيهم هينجح، اعمل 3 عشان واحد في ال3 ينجح، ولا الكلام ده هينفع. ليه؟ اقول لك ليه. لان الموضوع ده عامل زي لما تبقى بتوزع اكل في مكان، انت مول او عازم ناس عندك وبتوزع اكل، وانت ماشي في المول ده عمال توزع الاكل، فالناس تاكل الاكل مش عاجبها. طيب لو الاكل اللي بيتوزع ده مش اكلك، لو ده مول ودي مجموعه محلات وانت بتوزع عينات، وبتلاقي ان الناس بتستخدم العينات دي او بتاكلها او تتذوقها وما تعجبهاش، بتمشي وما ترجعش للمول تاني، انت هتبقى عايز تعمل ايه؟ انت هتبقى عايز تشوف ايه الحلو اللي عندك تقدمه للناس دي عشان الناس دي ترجع للمول تاني، صح؟ ده اللي بيحصل على فيسبوك. فيسبوك الالجوريثم بتاع فيسبوك فيه اجزاء كتير قوي وهنتكلم عليه. خوارزميه الاعلانات بتاعت فيسبوك فيها خوارزميات كتير قوي وهنتكلم عليها كلها، وهنروح للحته اللي انت عايزها بتاعه الواجهه بالعربي وبالانجليزي زي ما كنا بنقول. ولكن دي نقطه مهمه جدا جدا جدا. تقول لي انا ما عنديش وقت، يلا بينا انا عايز اشوف الموضوع. الوقت لازم يبقى صديقك، الوقت ما ينفعش يبقى عدوك. وافهم معايا واحنا ماشيين في السلسله دي هتفهم، هتخلصها في خلال ساعه او ساعتين، هنحاول ان احنا ننجز فيها على قد ما نقدر، تطلع فاهم كتير جدا ايه الموضوع. ففي مرحله الانجيج، في مرحله التفاعل، ببني الاعلان، بخلي بالي بقى من الحاجات اللي انا عملتها في البريبير، في الحاجات في التحضير، ايه الجمهور المستهدف وهروح له ازاي. الاستراتيجيات بقى اللي احنا اتكلمنا عليها، استراتيجيات الاعلان. فعندنا استراتيجيات للاعلان انواعها 7 أو 8، وعندنا استراتيجيات للاستهداف، وامتى استخدم كل واحده فيهم بتفرق على حسب سعر المنتج، بتفرق على حسب مواصفاته، هل هو منتج ولا خدمه ولا سلعه. كل دي حاجات بتفرق وهنتكلم فيها واحنا ماشيين. بعد الانجيج في الامبليفاي او التعظيم، ده اللي هو ان انا جبت نتيجه حلو، فانا الناس اللي في المول دول جولي منهم 10، ال10 دول انا صرفت اعلانات او طلعت من عندي فلوس للمول علشان يوصل اعلاناتي ل100، فال100 شافوا في منهم 10 جم حلو قوي، ال100 دول انا صرفت عليهم 100 جنيه، جالي 10، فيبقى الواحد فيهم كلفني 10 جنيه. انا بقى عايز اصرف 1000 عشان ال10 يبقوا 100. لو الموضوع بالبساطه دي كان ما بقاش فيه اي مشاكل. فبقى السكيلينج ده اسمه سكيلينج، التعظيم او التكبير. فكرته ان انا ازاي اكبر اللي داخل لي وما عنديش مشكله ان انا اصرف اكتر. مش هيبقى عندك مشكله، ليه؟ لان انت بتكسب. فتاني حاجه تكتبها، الحلقه اللي فاتت كتبنا ان الفرق والسر الاول هو الفرق ما بين اعمل اعلان ازاي واستخدم الاعلان ازاي. النقطه الثانيه ان الايكو سيستم، وان مراحل بناء وجودنا على السوشيال ميديا وعلى المنصه اللي احنا بنعلن عليها لها 4 مراحل. الاعلان جزء صغير منه، في حاجات كتير تانية. تعال بقى نشوف اعلان فعلا بيتعمل ازاي على الواجهات المختلفه اللي احنا بنتكلم عليها، واكلمك على كل مرحله من دول واحنا بنعمل الاعلان. لو ما اتفرجتش على الفرق ما بين اعمل اعلان ازاي واستخدم الاعلان ازاي، الحلقه دي معانا هنا اتفرج عليها، ودي هتبقى البلاي ليست، ويبقى في كمان فيها البلاي ليست كلها، السلسله كلها اللي احنا بنتكلم عليها. وقبل ما اقول لك اخر حاجه، لو استفدت من الفيديو ده ابعته لحد يستفيد منه، لو ما عندكش حد تبعته له يستفيد منه اعمل لايك، ده بيبقى مهم جدا لنشر الفايده. وطبعا لو عندك اسئله او تعليقات اهلا وسهلا بيك في التعليقات، اكتب اللي انت عايزه واقدر اقول لك اشوفك في الحلقه اللي جايه دي والحلقه اللي بعدها، اقول لك حاجات تانية مهمه جدا في ازاي اعمل اعلان ناجح. شكرا لحسن استماعك.